Kids World. يا حبيب المصطفى نور المدى، في قلوب الأطفال حبك يهدى. سنظل ننشد نضحك أبدا، يا رسول الله حبك أبدا. يا نبينا يا شفيع المسلمين، في قلوبنا نورك يا آمين. نحكي لولادنا سيرتك، ونقول جئتنا بالرحمة. يا نبي الله خير البشر، حبك في قلوبنا يستحب. علمتنا كيف تكون الأمانة، يا محمد يا شافع الأمة. يا نبينا يا شفيع المسلمين، في قلوبنا نورك يا آمين. نحكي لأولادنا سيرتك، ونقول جئتنا بالرحمة. معك يا نبي نرتقي بالسماء، بك نبتدي وندعو بالدعاء. الله يبارك فيك يا حبيبي، في كل خطوة وكل طريق. يا نبينا يا شفيع المسلمين، في قلوبنا نورك يا آمين. نحكي لأولادنا